السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحلقة جديدة من ملعب المفتش. خلاص يا كباتن، بعد بكرة ماتش الأهلي والزمالك القمة 130. اللي هيخلص على التاني، بيسيرو هيخلص على كولر ولا كولر هيخلص على بيسيرو؟ الماتش ده يا جماعة نوك أوت. دلوقتي يا كباتن هنتكلم النهاردة على التشكيل المتوقع اللي لازم يلعب بيه كولر بنسبة 90%. لازم يلعب بيه عشان لو كولر اتعادل أو خسر هيتوكل على الله. نقول بس كلمه لكولر بس قبل ما نقول تشكيل يا جماعه. يا مارسيل كولر، الجبهه اليمين لنادي الزمالك. يا كولر الجبهه اليمين لنادي الزمالك. الجبهه اليمين يا كولر لنادي الزمالك اللي فيه عمر جابر وزيزو، اللي جه منها هدف السوبر الافريقي واللي جه منها الجول اللي فات. وقلنا مليون مره خلي بالك من الجبهه اليمين وقفل الجبهه اليمين. قلناها الماتش اللي فات وقلناها ماتش السوبر، ما اتعلمش ماتش السوبر الافريقي جايب منها جول ناصر منسي. والماتش اللي فات نفس الكلام برضو، عمر جابر اخترق وحطها لبنتايج. الجبهه اليمين يا جماعه للزمالك ممتازه، بسم الله ما شاء الله. عمر جابر بيعمل افضل ايام حياته ومعاه زيزو. فيا كولر خلي بالك من عمر جابر، ويلا نشوف كولر المفروض يلعب باي تشكيل. يلا بينا. طب يا كابتن، كولر المفروض يلعب التشكيل ده. هيلعب ب 4-2-3-1. يلا كده بسرعه نقول التشكيل المتوقع اللي يلعب بيه كولر ماتش بعد بكره القمه 130. هيلعب بالشناوي. معلش انا وانت نفسنا وشوبير اللي يلعب، بس هو هيلعب بالشناوي. هقول لك ليه دلوقتي وفي الاخر اقول لك الاسماء دلوقتي وفي الاخر اقول لك ليه بالظبط وبوزيشن كل لاعب فيه على ارض الملعب. هيلعب بالشناوي، تمام. ربيعه العش مش داري، هيلعب بالعش مش داري. الباكات بقى، باك ليفت الدبيس، باك رايت محمد هاني. تاني يا كباتن هيبقى الشناوي، ربيعه، العش، الدبيس، هاني. واقول لك ايه دلوقتي على الدايره طبعا لا غنى عنه مروان. التمانيتين بقى امام عاشور، ومعلش استحملنا اكرم توفيق. لازم اكرم يلعب الماتش ده. انا نفسي قفشه يلعب، بس قفشه لو لعب الشوط التاني هيطلع. هقول لك ليه اكرم دلوقتي لازم يلعب الماتش ده. الهافات بقى، بن شرقي لازم يلعب وهو اساسي هاف رايت. ما تقوليش شحات، لا هيلعب جراديشار. لعب جراديشار هاف رايت، عمل لك الكروس اللي جاب منه بن شرقي جول اللي في الزمالك الاخير. جراديشار والشحات يبقى دكه بره، ووسام يلعب زي ما هو. يبقى جراديشار ووسام لازم يكونوا في الملعب. يبقى تاني يا كباتن يلعب ب 4-2-3-1. هيلعب زي ما قلنا ربيع، العش، دبيس، هاني، مروان. التمانيتين امام واكرم، بن شرقي، جراديشار، وسام. دلوقتي هنتكلم يا جماعه. دلوقتي الجبهه اليمين لنادي الزمالك هو ده مفتاح لعب نادي الزمالك ومفتاح فوزه في كل المباريات. حلو كده. طيب انا دلوقتي عشان اوقف دلوقتي الجبهه اليمين لنادي الزمالك اعمل ايه؟ ابدا بايه بقى؟ من تحت. ابدا بلعيب كوره اشول في مرحله البيلد اب، بيطلعني صح بالكوره ويكون اشول. ما تقوليش جاري وربيعه الاثنين مش شول، لكن العش اشول عارف يخرج بالكوره كويس جدا. جنبه مين؟ الديبيس، لعيب كوره كويس جدا. مين هيجي له المفروض؟ امام عاشور، عشان يعمل لينك اب بينهم. امام عاشور هيبقى مثلث ده، ديبيس، امام عاشور، بن شرقي. وخلي بالك انت في اللحظه دي عمر جابر مستحيل يتقدم. انت هيتقدم يروح فين؟ هيسيب بن شرقي لوحده وامام عاشور لوحده اللي بيعشقوا المساحات. ففي الحاله دي انا قدرت احجم مفاتيح لعب نادي الزمالك وخطورته اللي هي متمثله في الجبهه اليمين اللي فيها عمر جابر وفيها زيزو. طيب ليه قلنا اكرم توفيق يلعب مش قفشه ولا مش احمد رضا؟ اكرم توفيق هيلزق لعبد الله السعيد، الكي بلاير بتاع نادي الزمالك. هيخبط فيه بقى، هيبوظ له اي حاجه، هيبوظ له الشغل بتاعه، هيخبط فيه. فانا عايز واحد يخبط ويبوظ شغل نادي الزمالك. حلو كده. تاني يا كباتن لازم كولر يوقف الجبهه اليمين نادي الزمالك. طب دلوقتي بيسيرو الماتش اللي فات في مودرن سبورت حرك زيزو، خلاه بدل هاف رايت خلاها هاف ليفت. ماشي، حلو السؤال ده. لما نيجي هاف ليفت، طيب ماشي، ما انت عندك برضو محمد هاني
وعندك اكرم وعندك جراديشار. المثلث ده زيزو لو اتقدم او بنتايك، جراديشار لعيب بيعشق المساحه. ففي التشكيل ده انا عملت ايه؟ انا حجمت نادي الزمالك خلاص، حجمت نادي الزمالك. واضحك كده يا جماعه، التشكيل ده انا حجمت نادي الزمالك. بسيرو هيلعب زي ما بيلعب طبيعي، عمر جابر وزيزو الجبل الخطير نادي الزمالك اليمين هلعب له تحت العش ديبيس، امام عاشور، لبن شرقي. المثلث ده هيلعب في مرحله البيلد اب، مرحله التطوير، مرحله الاتاك، مرحله الفينش. تمام كده؟ طيب ما في ماتش بيسيرو ماتش مودرن سبورت، ماتش الكاس، حول عمل زيزو من هاف رايت خلاها هاف ليفت. يا باشا زي الفل، انا معاك. هيلاقي هناك مين؟ هاني، اكرم توفيق، جراديشار. المثلث ده اشتغل عليه. فاذا انا حجمت اطراف نادي الزمالك واخترته. طب الكيب لير بتاعهم مين؟ عبد الله سعيد. حطيت له يا باشا اكرم توفيق. فكده انا كسبت، كده انا كنادي الاهلي كسبت. هتلعب غير كده يا كولر هتخسر. اللهم بلغت يا جماعه، اللهم فاشهد. عايزك بس بعد الماتش ان شاء الله ما يتلعب وشوف الدنيا ماشيه ازاي، افتكر العبد لله. التشكيل ده لازم يلعب بيه كولر عشان يكسب. كولر لو اتعادل هيمشي. يعني الماتش يا جماعه، الماتش ده من الاخر تكسير عظام، اللي يخلص على التاني. يا كولر يخلص على بيسيرو يا بيسيرو يخلص عليه. ان بيسيرو برضه الدنيا معاه مش احسن حاجه، فعايز يكسب. وكولر كل حاجه يا باشا عندك، عندك سكواد رائع، دكه بقى واللي قاعد بره خالص واللي في الملعب ماكش حاجه. فكولر العب بالتشكيل ده ضمنت تكسب اول شوط، والشوط الثاني بقى العب براحتك بقى، بدل براحتك وعيش. غير كده يا كولر هيبقى الدنيا معاك صعبه جدا. يا جماعه النهارده الحد اهو، والماتش يوم الثلاث، ده التشكيل المتوقع بنسبه تفوق 90%. وانا وانت اهو، والماتش بعد بكره، وان شاء الله الماتش لما يخلص يبقى افتكروا التشكيل ده احنا قلناه قبليها بيومين. تحياتي ليك يا صديقي، السلام عليكم.